السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اشرف الخلق على اله واصحابه اجمعين. عسلامة البنات، شحوالكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير ونعمل الناس الكل. رجعت لكم اليوم فيديو جديد، طلبتوا مني تشكيله جديدة الحقيقة يا البنات، والايامات هذوما ما نجمش نوفر لكم معناها تشكيله جديدة. جيتكم ب offre سمح على الاخر، وهذه تقريبا البوتيك اللي صورت لكم فيه المرة اللي فاتت، فيه برشا حاجات مزيانين هاني باش نوريهم لكم. في قطعات بالحق يا البنات البس وحدك، راهم البس وحدك، فما حاجات فيهم قطعه واحدة، فما حاجات فيهم قطعتين، واسوامهم بالطبيعة حاجة ما تتقارنش معناها باسوام الاسواق وباسوام البوتيكات، بالاسوام الكل ما تتقارنش. باهي البنات باش نبدا لكم بالموديل الاول. اول حاجة ساعة ما تنسوش باش تطلعوا لي الفيديو باللايكات، نحب الفيديو يطلع، ونسموا بسم الله ونبداو بال article الاول. ال article الاول يا البنات شو اسمه هذا؟ broderie anglaise. هذايا broderie anglaise كما قاعدين تشوفوا فيه، موديل في ال blanc، قمرايه قماش قمرايه، القمرايه الاصلية يا البنات، هذه القمرايه الاصلية اهو باش نقربها لكم باش تشوفوها. هذه القمرايه الاصلية، طويل راهو يا البنات الموديل، ماهوش للكعبة اما في تحت الساق، على اخر الساق من اللوطه يا البنات، فوق الكعبة، باهي فوق الكعبة الموديل. كيفاش باش نوريه لكم؟ ها هو يا البنات الموديل، ريتوها؟ بال doublure راهو يا البنات، بالنسبة للموديل راهو بال doublure، معناها ما تخافوش راهو بال doublure نتاعو. بالنسبة للموديل هذايا عندي فيه كعبتين هكاو يا البنات، عندي فيه كعبتين هكاو، عندي فيه كعبتين. روب قمرايه blanche بال papillon من الوسط croisé على محلاها يا البنات، راهي تتلبس هكا وتتلبس زاده bateau، تتلبس زاده bateau. اذا ما فهمتش بها تقلبت مرة واحدة. ويتلبس bateau يا البنات، باهي هكا معناها يتلبس. بالنسبة للموديل هذايا فيه كعبتين هكا، وكعبه 40 42 وكعبه 44 46. باهي يا البنات، كعبه 42 40 42 وكعبه 44 46 على 85 دينار يا البنات، 85 دينار. بالنسبة للموديل هذايا توا déjà يخدم 140 دينار و160 دينار يا البنات، حتى لل 180 قاعد يخدم. هذايا 85 دينار يا البنات، كعبتين هكا، وكعبه كعبه 40 42 وكعبه 44 46. باهي يا البنات، والموديل هذايا مازال الموديل هذايا robe demi-manches décolletée على الاخر يا البنات، باهي فيها volant هكا من اللوطه بالسموك من الوسط، حاجة مضخمه على الاخر يا البنات. بالنسبة للقماش هذايا راهو fibrane، fibrane الاصلي يا البنات، ما يشربش. بالنسبة للقماش هذايا يشرب نرجع لك فلوسك، فلوسك يا البنات. بالنسبة للموديل هذايا فيه اربع، مازالوا فيه اربع كعبات هكا يا البنات، اربع كعبات، كعبتين في ال rose وكعبتين في ال bleu. ال taille standard يلبس حتى ل 46، ما taille standard يلبس حتى ل 46، 45 دينار يا البنات، 45 دينار بالنسبة للموديل هذايا. robe fleurie ياسر، والقماش راهو ما يشربش يا البنات. ها هو شدوا القماش هكا تحلو تلقيه عادي يا البنات، تلقيه عادي جدا، فما يشربش راهو القماش هذايا. normalement اللي يشرب راهو تلقيه يابس وشاد روحه. هذوما 45 دينار يا البنات، robe fleurie، robe fleurie يا البنات، الكود نتاعهم هذوما robe fleurie. بالنسبة لهذوما يا البنات موديلات مختلفة، موديلات مختلفة. روب كاساندرا هذه ما نعرفش كاساندرا يسموها كاساندرا يا البنات، روب طويلة هذه راهي طويلة طويلة معناها للكعبة. شوفوا الفولونات المونشيت نتاعها ب les volants، محلاهم محلاهم على الاخر، حاجة مضخمه على الاخر يا البنات. الوان هذوما راهو فيهم برشا الوان، فما هكا في ال mauve lilas، فما هكا في ال vert d'eau. شوفوا هذه محلاها يا البنات، شوفوا الفازة اللي فيها محلاها، ceinture من الوسط مضخمه على الاخر على الاخر، بالسموك على جنب، تلبس حتى بالسموك على جنب البنات، راهم يلبسوا حتى ل 46 يا البنات الموديل هذايا. وفما هكا في rose nude على ال saumon، في rose nude على ال saumon يا البنات. وفما هكا écru بال orangé والكيوي، وفما هكا ف rose nude، فما هكا ف rose nude، راهم يلبسوا بالباهي بالباهي يا البنات، يلبسوا بالباهي بالباهي، يلبسوا حتى ل 46، باهي يلبسوا حتى ل 46. روب كاساندرا يا البنات، هاي روب كاساندرا. بالنسبة روب كاساندرا هذه يا البنات، روب كاساندرا fleuri، خاطر انا خدمت كاساندرا لون واحد. روب كاساندرا fleuri 40 دينار يا البنات، 40 دينار. راهو قماشها بارد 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 ويهفف تهفيف يا البنات، على محلاه الوان ياسر مزيانه. هذه على écru هكا orangé، سميها orangé، هذه كودها orangé يا البنات، هذه كودها orangé. هذه saumon crevette، هذه vert d'eau، هذه mauve lilas، وهذه rose nude. باهي يا البنات، بالنسبة لهذم 40 دينار يا البنات، 40 دينار. بالنسبة للروبه المصرية البنات، العباية المصرية هذه راهي crêpe froissé. اول حاجة ماهوش fibrant، crêpe froissé مصري، ال froissé المصري يا البنات. هذه بال broderie، هذه كلها broderie يا البنات، ومن لوطه زاده راهي brodée. شوفوا ما شاء الله محلاه الموديل، فتوق فتوق فتوق. الموديل فيه كعبتين هكاو، لا الوان باهي، فيه زوز الوان اكاو يا البنات، فيه زوز الوان اكاو. فما هذه في ال bleu jean، فما هكا في ال bleu jean، وفما هكا في l'aubergine. باهي يا البنات، هكا في l'aubergine وهكا في ال bleu jean. taille standard يا البنات، maximum يلبس 46، من 38 ل 46 يلبس 45 دينار يا البنات. العباية المصرية، العباية المصرية راهي ما تطيحش على 65 دينار اليوم يا البنات، ب 45 دينار اكاو. باهي يا البنات، هذه الروب، هذه روب القربيطه، هذه باش نسموها روب القربيطه اليوم يا البنات. روب القربيطه بسوم سمح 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 على الاخر، سموه موديل القربيطه، موديل القربيطه، موديل القربيطه يا البنات، في حله والوان جديدة، في حله والوان جديدة. هذه على l'orangé، الارضية نتاعهم في l'écru يا البنات، الارضية نتاعهم في l'écru، معاها هكا شاب في l'écru، تطلع ياسر مضخمه يا البنات، تطلع ياسر مضخمه. بالنسبة للموديل هذا يا البنات راهو طيات، فيه طيات، فيه طيات حتى 46 46 حتى ل 46 يا البنات. باهي الالوان اللي فيه عندنا هكا في l'orangé، نسق معاها في l'écru ولا في l'orangé، اما في l'écru راهي تطلع ياسر محلاها يا البنات، اما بال l'orangé الحقيقة تطلع ياسر مدلحه. فما هكا في هذايا موديل واحد اخر، خليني نوريكم الساعة ال rose الاولى. هذه في ال rose، تنجم تنسق عليها ال rose والا تنسق عليها l'écru، تنسق عليها ال rose والا l'écru. بالنسبة للروب 49 دينار يا البنات، 49 دينار. sinon تحب تنسق عليها شاربه شيفون ب 10 دينارات، شيفون ب 10 دينارات يا البنات، 49 دينار. تنسق معها شاربه ب 10 دينارات، واللي تشري شاربه وروبه مع بعضها يدخلها ل 55 دينار يا البنات، ما عادش 59 دينار. 55 دينار يا البنات، ما عادش 59. اذا كان روبه معها شاربه ب 55، ensemble كاملة ب 55. هكا يا البنات روب القربيطه، هذه كودها كيوي، هذه كودها كيوي. فيها راهو يا البنات ال bleu وال kiwi وال vert gazon، وانت والدرجة اللي تحب تكبس بها. باهي، انت والدرجة اللي تحب تغطي بها راسك. 49 دينار ومعها شارب، اذا كان robe ال écharpe تولي لك 55 دينار اكاو يا البنات، 55 دينار اكاو. فما هذه في ال bleu roi، هذه كودها bleu roi يا البنات، روب القربيطه bleu roi، robe القربيطه bleu roi يا البنات، 49 دينار معها حجاب 55 دينار. هذه code bleu roi معها حجاب ب 55 دينار، روب وحده 49 دينار يا البنات، الروب وحده 49. هذه code vert d'eau، هذه ال code vert d'eau يا البنات، code vert d'eau كيف كيف 49 دينار معها حجاب تيح لك 55 دينار يا البنات، معها حجاب تيح لك 55 دينار، وبالطبيعه التوصيل 7 دينارات كامل تراب الجمهورية. بالنسبة للموديل هذايا اخر كعبتين يا البنات، اخر كعبتين، كعبه من كل لون. ال bleu هذه taille ها 42، قمرايه القماش يا البنات، قمرايه قمرايه معاها ceinture هذه في ال bleu roi. sinon موجود الروب هذه بالكمال بالكمال وبال vert شو اسمه البطونات في bois. سامحوني يا البنات راني صي عطشانة عطشانة وتاع على الاخر الدنيا سخونة، فما تاخذوش عليا. ال ceinture نتاعها يا البنات ريشه في البيج، ياسر مضخمه يا البنات الموديل راهو ياسر مضخم. الدنيا سخونة ما عنديش وقت يا البنات مزروبه، والا تو نقيس لكم كل موديل كل موديل وحده. باهي يا البنات، هذه روب قمرايه، روب قمرايه بالبطونات يا البنات، بالبطونات وبال ceinture، حاجة مضخمه على الاخر يا البنات. بالنسبة للموديل هذايا يا البنات 60 دينار، 60 دينار الموديل هذايا، كعبه taille ها 46، ال vert taille ها 46، وال bleu roi taille ها 42. 60 دينار يا البنات، 60. الروب هذايا modèle française ياسر مزيان وياسر مضخم بال volants، شوفوا محلاه يا البنات، يهبل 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 بال doublure. ريتو déjà يا البنات قبل وطلبتوا فيه الوان، موجود فيه راهو الوان، مازال فيه ال rose ومازال فيه ال beige nude. 55 دينار يا البنات، 55 دينار بالنسبة للموديل هذا. ال taille نتاعو راهو يلبس ل 46 48 maximum يا البنات، راهو taille اتو فيه حتى ل 56 54، اما ما يلبسوش ال coupe نظيفة على الاخر. هذه يا البنات robe manches kimono، robe manches kimono. ريتو يا البنات ال manches نتاعها لوين للوسط نتاعك لهنا يا البنات، ال manches manches kimono. بالنسبة للروب هذه، بالنسبة للروب هذه روب على القمرايه يا البنات، قمرايه على الخيط ياسر مضخمه بالرباطه من هنا، حاجة تحفونه على الاخر. هذه الكود نتاعها robe kimono، robe kimono يا البنات. هذوما 55 دينار يا البنات. هذه taille ها 40 وهذه taille ها 46. اخر كعبتين يا البنات، كعبه في ال vert، في ال vert militaire ياسر clair ال modèle اللون يا البنات راهو militaire clair، وهذيا في ال rose fuchsia 55 دينار يا البنات. هذه taille ها 46 وهذه taille ها 40، ال vert 40 وال rose 46. باهي البنات، بالنسبة للعبايات هذوما trois pièces fond de robe بال ceinture ومعاها العباية المزيانه هذه. هذوما يا البنات كريب خليجي خفيف، راهو اخزروا يا البنات، راهو خفيف على الاخر، القماش خفيف يهفوا في تسهيل. باهي، وراهي لهنايا البنات كيما تشوفوا بال volonette، اللوطه بال volonette، موديل ياسر متقل. الموديل هذا راهو تنجموا تلبسوه هكا، كيما تنجموا تستغلوا ال fond de robe مع عباية واحدة اخرى، والا العكس بالعكس، كيما تنجم تستغل العباية مع fond de robe واحدة اخرى. ال ceinture بالطبيعة تنجم تكبس بها من داخل كيما تنجم تكبس بها من برا، حاجة مضخمه على الاخر، مزيانه على الاخر. ال couleur ات نتاعها كمال على الكراميل، كمال راهو البيج هذايا كافيه، يعتبر كافيه ماهوش. بالنسبة للموديل هذايا البنات 85 دينار، 85 دينار العباية 3 pièces. ال robe هذيا قماش soie satinée، راهو القماش ياسر مضخم يا البنات، soie satinée القماش. الالوان كان هذه مزيان. بالنسبة للروب هذه يا البنات robe soirée، robe soirée بال ceinture ياسر مضخمه يا البنات، ياسر محلاه الموديل راهو يا البنات ملبوس. توا نحط لكم صوره الموديل ملبوس ياسر مضخم يا البنات، هكا من هنا بال bande، bande عريضة ياسر مزيانه بال fermeture راهو من تالي يا البنات، بال fermeture. هذه يا البنات taille ها 46، القماش soie satinée، حاجة مضخمه على الاخر يا البنات. وبالطبيعه امشوا للبوتيكات وامشوا للاسواق، الموديل هذايا توا يخدم على 140 دينار و160 دينار. اليوم يا البنات باش تاخذوه من عندي على 89 دينار، 89 دينار يا البنات الكعبة، 89 دينار. عندي مازالت عندي الكعيبتين هذوما، كعيبه في ال bleu jean، bleu ciel، bleu ciel ولا bleu pastel يا البنات، هذايا bleu pastel، كعيبه في ال bleu pastel taille 44، وكعيبه في ال vert kiwi taille 46. اخر كعبتين يا البنات على 89 دينار، 89 دينار يا البنات. ensemble وات يا البنات هذوما، ensemble وات هذوما هاني باش نوريهم لكم حاجة ياسر مضخمه يا البنات، ماشي مع القمرايه، قمرايه على الخيط ياسر باردة يا البنات وياسر محلاها. بالنسبة للكعيبه هذه taille ها 40، robe بالبطونات لهنا يا البنات تتحل، تساعدك في كل شيء يا البنات، خصوصا les dames اللي يرضعوها، تساعدها بالكدا بالكدا، تخرج مناسبة تخرج خارجه فما تبقاش عندك مشكل. معاها البنطلون تاعها هذايا على ال crêpe، crêpe شاكيره يا البنات، راهو كريب شاكيره pont à cheville ياسر مزيان يا البنات، وبلاستيك هكا من هنا راهو، معناها تبقى لك مفكس يا فم يا البنات، ما يبداش يصلح السروال. بالنسبة لهذه écru بال beige، ها écru بال vert، الكعيبه هذه écru بال vert ولا taupe، chemise écru بال vert ولا البنطلون على ال taupe شوية. sinon فما هذه ال bleu jean، فما هذه البنطلون تاعها bleu jean وراهي بالرباطه يا البنات، انت تتحكم فيها. بالنسبة للكعيبه هذه taille ها 46، كعيبه ال bleu taille ها 46. قداش لبس 44 يا البنات، 44 قولوا taille 44. قداش 60 دينار يا البنات، 60 دينار ensemble كاملة يا البنات، 60 دينار ensemble كاملة، سروال ومعاها الشميز نتاعو، شميز طويلة محترمه بالباهي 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 يا البنات، راهي للركبه ولا تحت الركبة شوي، ياسر مضخم يا البنات الموديل هذايا. بالنسبة للموديل هذايا على 60 دينار يا البنات. بالنسبة للموديل هذايا يا البنات موديل الورقة باش نسموه موديل الورقة يا البنات، شميز معاها بنطلون في ال blanc، بنطلون تاعها في ال blanc يا البنات، ماشي مهفهف يا البنات، خفيف وبارد على الاخر على الاخر، حاجة ما تتوقعوهاش. بالنسبة للموديل هذايا يا البنات taille standard، taille standard يلبس ل 48 يا البنات، standard يلبس حتى ل 48. فيه الكعيبتين هذوما، كعيبه بال blanc وكعيبه البنطلون تاعها vert pastel، vert pastel. 60 دينار يا البنات، 60 دينار ensemble كاملة يا البنات، 60 دينار ensemble باردة خفيفة تخرجك للخدمة، حاجة مضخمه على الاخر يا البنات. هذايا موديل الورقة taille standard يلبس ل 48 يا البنات. هذه يا البنات شميز طويلة يا البنات، chemise style robe، الخيط من الجنب اللي ينقص فيها منه ومنه موجود منه ومنه باهي، ال manche نتاعها بالاستيك، حاجة مضخمه على الاخر يا البنات وطويلة. الاضاءة خايبة على الاخر. هكا يا البنات marron بال écru، ياسر مضخم الموديل، ياسر مضخم، معاه البنطلون تاعو هذا في ال écru باهي بالاستيك من تالي يا البنات، تاعو يتفكسه بالكدا بالكدا. بالنسبة للموديل هذايا 60 دينار يا البنات، 60 دينار. اخر قطعتين فيه كعبه 44 وكعبه 42، هذه اخر كعبه يا البنات، شميز بالقربيطه هكا بال collier هذايا، معاها البنطلون تاعها standard، taille standard تلبس حتى ل 48 يا البنات، taille standard تلبس حتى ل 48. هذايا bleu marine، bleu jean، bleu jean الموديل يا البنات هذايا، شميز ياسر مضخمه، شوفوا شميز محلاه. بالنسبة للموديل هذايا 60 دينار يا البنات، 60 دينار. باهي، هذا موديل الصغيرات يا البنات. نوصلوا هنا موديل الصغيرات، بنطلون قمرايه ومعاها ال pull هذيا، فيه من الاربعة ل 14 سنة يا البنات. ال 14 تلبس 12 سنة يا البنات، coupe هم صغيرة شوي. ال 14 تلبس ل 12 سنه. موديل مضخم على الاخر، pantalon large ومعاه ال pull هذه، 35 دينار يا البنات، 35 دينار الموديل هذا. هكا هذه في ال bleu، taille 4، هذه taille 4 سنوات هذه يا البنات، 4 6 4 سنين، 4 سنين، 3 4 سنين يا البنات، 3 4 سنين. فما هكا في ال rose fuchsia، فما هكا في ال rose fuchsia، 10 سنوات، 8 10 سنوات يا البنات، 8 10 سنوات، 35 دينار. فما هذه 8 10 سنوات في ال bleu roi يا البنات، 35 دينار، 35 دينار. فما هكا في ال rose يا البنات، 10 سنوات، 10 سنوات، taille 12 تلبس 10 سنوات، taille 12 تلبس 10 سنوات. هذه تلبس 10 سنوات زاد يا البنات، 10 12 10 10 10 سنوات يا البنات، taille 14 تلبس 10 سنوات. بالنسبة لهذه يا البنات 35 دينار l'ensemble وات هذوما يا البنات. هذه 6 سنوات تلبس 5 سنوات يا البنات، 5 سنوات. اذا كان بنات كبريفه تلبس 35 دينار يا البنات، 35 دينار. باهي بنوتات، لهنا نكون وصلت بكم لنهاية الفيديو. ان شاء الله يا ربي فيديو اليوم يكون عجبكم. هاوين باش نخليكم ال numéro épinglé على l'écran اللوطه، اطلبوني في اي وقت، مرحبا بكم الناس الكل. التوصيل 7 دينارات كامل تراب الجمهوريه. وبربي يا البنات، بربي كان اللي intéressée تكلمني، اللي ما هيش intéressée من غير ما تعبني في وصعب على التليفون و emballage وتمرميد و bordereau ات خارجه، bordereau ات ملصقه، ما نعرف شنو ما نعرف شنو، وفي الاخر يرجع لي في ال retour، وفي ال retour باش يبقى لي مطيش في ال dépôt 15 20 يوم باش يوصل. فهي حبذا البنات اللي intéressée مرحبا بها، واللي ماهيش intéressée ما تقلقنيش، يرحم والديكم. كهو مقالي باش نقول لكم دمتم في امان الله و bye bye، بسلامه.